1er janvier 2022. Voilà, حبينا نوريو لكم قهوة اللي حالة 24 ساعة، مقهى الأنوار اللي تجي منين ال rond-point تاع ال faubourg، rond-point تاع الزيادية كما يعيطولها. Voilà, donc للفائدة العامة، donc جميع من واحد يحب في الليل في ساعة متأخرة ياكل حاجة ولا يشرب حاجة يقدر يجي للمقهى هذا. Constantine ma ville, page sur Facebook.